يلا نفوت نلعب لنا game. انا هيني هاي هيني عند ال scav. يلا وين نفوت؟ Shoreline ولا وين بدك تفوت؟ Factory ولا بدي اخلص المهمة. بدك تخلص المهمة. انت ايش المهمة كانت؟ اثنين shotgun؟ بدي اثنين shotgun. 5 سلوى. ايوه. طيب لا فوت Reserve. Reserve 8 ولا 20؟ 8 طبعا. 20 نص العتمة. okay next next. لا و scav عشان بالمرة بنشوف. Ensure all. انت ايش فايت PMC؟ انا مش PMC. شو مش PMC؟ انا شو فايت؟ لا ليش PMC؟ Ensure Scav. صباح الخير. Okay. صباح الخير. يلا okay next. عدول invite to group. وينك؟ تبعت لي انت. والله شايف حالي انا ال leader مش انت. انت ال leader؟ ليش حاطيني انا؟ انت ال leader، ما انت اللي بعت invite، بس بال game شايف حالي انا ال leader مش انت. انت عم تموت اول شيء اصلا. لا ان شاء الله هلا لا معي مويزن، شو اسمه؟ موزن sniper. شو اعطوني؟ ما اعرف شو اعطوني. رشاش كمان. شفت ال sniper للقوايا. سلام سلام. قبل شوي ما رضيتش تعطيني اياه. طلع لك الحين. يلا. قال لك هذا الرشاش، تقول لي رشاشك زنخ. لا احلى شيء الشباب البولنديين. اما انا رحمة ستي مع ابوي الله يرحمهم من الاثنين. الله يرحمه. ما هي بولندية، ففي كلمة كانت تحكيها دائما، خليرة. خذ ليرة. فانا ايه؟ خذ ليرة. يا ريت طلعت كلمة بالبولندي معناها عاطل جدا. ما قبل شوي بحكي لما بتحكي لي احنا طول الوقت احنا نعيد من وراها وطلعت الكلمة وسخة كتير يا حبيبي. لما سألتهم عليها بقولوا لي oh my god okay this is a curse word. بحكوا لي اوسخ من انك تحكي زي كلمة fuck مثلا، اوسخ من انك تحكي fuck. والله انا شاكك فارس بيلعب Battlefield، بدي اشوف انا اذا هو اونلاين على ال PlayStation ولا لا. ايوه ايوه شوفه. هلا كان في برنامج بيساوي لك ال RTX on وال RTX off وهالشغلات هاي. بال Nvidia. وين كيف بنطلعه؟ هذا اللي انا ما عرفتوش. انا اصلا اللي عندي مش RTX، يعني حتى لو RTX بس الاثنين سيان، سواء RTX ولا عادي نفس الشيء. هو في زرين نكبسهم مع بعض بس ما اعرف شو يعني، خلينا نشوف. Friend request. اوه هدول، طيب هدول شلة البنات هدول، ال bots اللي بتصير يبعث لك انه Don't forget your monthly games from PlayStation Plus. شو بدي فيها؟ احنا عم بنفوت على فكرة. شفت فرقت. شو اللي فرق؟ Loading load. دخلتنا ال game. انت دخلت ولا بعد؟ انا هيني. Synchronizing with players. انا هلا ثواني هيني بال game. انا وين نزلوك؟ لسه waiting. يلا ها نزلوني بغرفة. انت اللي عم تمشي جنبي؟ معي هون؟ ايوه انا وراك. هيك. دغري على ال loot. قبل شوي انا وواحد طبعا random مش معي، شفنا بعض فصرنا نهز الرقصة هديك تبعتنا. بعدين كل واحد راح بحال سبيله. معناه لا طخني ولا طخك، كل واحد يعمل اللي بده اياه. هاكرز. طيب انت وين؟ بالغرفة الثانية. ما حتلاقيني، سامعك كنت بتمشي. لا عاد عم ادور. في صوت ضرب، في صوت طخطخة. Server connection lost. وانت عندك نفس الشيء؟ ايش هو؟ Server connection lost. لا. ايش طلعني؟ اطلع من ال game وارجع فوت تاني، انا هنا راح استناك. انا دقيقة بس اوصل تكرم الحمام وراجع. يلا. شو صار معك؟ يلا ها creating loot pools. طيب دخلوني. تمام. وين كنت انا؟ ليش هون حطوني؟ انت فوق؟ اه؟ لا انا تحت. وين؟ الغرفة اللي على اليسار. انت قاعد اللي عم تمشي؟ اه وينك؟ اوه طلع لي دولارات، 55 دولار. صوت ضرب. اها. انت اللي عم تمشي هون؟ هذا انت؟ ايوه. بدي شنطة. صوت ضرب. انا رميت grenade. في صوت ضرب. هذا برا مش انا. حنطلع ولا حيقتلونا هالمرة؟ لا لا، اذا اجوا رح نسمعهم. يما انا رميت دخان الدنيا كلها عتمت. في عندي هون hard، بدك اياه؟ ما عم يسمع معي. مش هلا ال hard disk بلاقيهم باي وقت، بس انا بدور على شغلات تانية. بدور على نوعية دخان وينستون وفي نوع تاني، وبدور على اسلاك معينة. انت معي بالطابق الثاني؟ لا انا فوق تحت. طابق؟ لا لا انا تحت. انا خلصت تحت، سيبك من تحت. لقيت شي شنطة؟ هذا عم بمشي في بس فاضية. انا طلعت لفوق بس في دخان. هذا شو هالدخان؟ انا رميت دخان. No space. Milk. هذا انت اللي على الشباك؟ اها. كان سمعت صوت حد برا، مش متأكد. انت وينك؟ بالغرفة الثانية. انت عملت breach؟ اي. Bandage، بدك bandage؟ لا. انت تذكر انه في بدك السليوة. طيب من وين بدي اجيب السليوة هاي؟ هلا بدي افرجيك اماكن ممكن تحصل فيها. انه في صوت حدا؟ انا فوق. في حجر هون، بدك اياه؟ لا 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 شوي، هذا صوت قريب كتير. هذا السلاح اللي على الطاولة ما بيتاخد صح؟ ايش هو؟ لا بضل معك، لما تطلع بضل معك. انت وينك؟ هاي هون في دخان برا. Cigarette اسمه COIO 3 ابولو. دائرة، دائرة بالنص هيك سودا عليها مثل العالم يعني. السودا مش ملونة. لا انت هات تحت عند طيارة؟ لا عند الطيار. لا وين؟ اوصو اوصو. وين شايفه؟ مشي مشي راح. هذا نازل شوي. كمبيوتر كمبيوتر. scav. scav ايه. اطلع على الطابق الثالث. يلا اني جاي. انا طلعت. هذا انت؟ اه. ما انت قلت لي تحت يا زلمة، رعبت. وين انت نزلت؟ لا لسه من نفس الطابق. تحتنا هو هذا السيجارة اللي لقيتها. بعرف انا شفتها. في screws وفي T-plug وفي duct tape. Yeah. انت لقيت شنطة ولا ما لقيت؟ لا بدي الا نقتل حدا. وين case الكمبيوتر اللي كانوا هون شايلينهم؟ والغرفة اللي انت عملت لها breach قبل شوي، انا قبل بجولة فتت خلتني اني افتحها. في هون شغلة إذا بدك إياها ممكن تاخدها تبيعها بس. شو هي؟ إيش اسمه flex، مش عارف لإيش. تاخدها بدل ال tape؟ بدك تاخدها بدل ال tape؟ خدها. رميت ال tape على الأرض. ايه؟ هذا ماسك رشاش من المثبتين. ايش هاي؟ بدي اياها، ثواني. في هون شي ماكينة عندي. بدي اياها شي انا؟ بعدين لما تيجي تشتغل على hideout راح يسألوك عليها. انا رميت هون في wire، رميته هون اذا بلزمك، wire كمبيوتر. شو بدي اسوي فيه؟ ما عندي space. ما معك شنطة؟ ما معي شنطة. طيب وين انت نزلت؟ لا لساتنا باخر غرفة على اليمين. في جيتار هون بدك اياه؟ يعني اذا بنقدر ناخده. عملت reload. انت اخذت لي اللي هي؟ لا معك. Bandage. شوف فوق الصندوق اللي انت فتحته. MG 7 ما بعرف شو. بدك bulb؟ لا خلصت منهم. ويا بي قعدت ادور عليهم اسبوع وانا ادور عليهم، صاروا هلا يطلعوا. في صوت حدا هون. انا انا انا. Snickers، بدك Snickers؟ سوق. وين انت نزلت لتحت؟ شو؟ اها نزلت تحت؟ والله بدي اجرب اشوف تحت بطابع، بدي اشوف الباب اللي انت عملت له breach راح يفتح معي ولا لا. لا اعطاني breach برا، معناته هذيك كانت glitch. اوف. انت هاد؟ Scav اقسم بالله جلطني. وينك انت طلعت لبرا؟ تحت. اخر شيء؟ على الدرج لسه. اي درج؟ الدرج البعيد؟ طول انت جد قرفتني. هذا انت؟ قتلت ال scav. هذا انت اللي معك sniper؟ Mosin. معه shotgun. shotgun بس مش انت بتدور عليه. لحظة لحظة لحظة، انا بدي اخذها، بدي اخذها. انت بدك تاخذها. okay. انا عم لحالي ليش عم يزيدوا؟ ثواني بدي اطلع بس على السريع في السلك اللي رميته. شلون؟ okay. نحن قتلته headshot. لساتك عند الباب؟ هذا انت؟ ما لقينا شيء من هدول اللي بدنا اياهم نحن. سليوة. بدي اروح اخذك بس في واحد لازم. في واحد، في واحد. طيب تعال معي هون، في مفروض هون بيطلعوا كمان. في واحد كان هونيك عم يمشي عم يحكي. هذا انت صح اللي برا عم تمشي؟ اه. انت كنت تركض؟ ايه بركض وراك. فوت. هذا الطابع على الاغلب ما في اشي. بس خلينا نتأكد. ليش بزت الهية وقت عم اسوي reload؟ في شي؟ سلاح. شو السلاح؟ AKM VPR VPR KM VPO. Scav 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 scav. هذا ممكن تطخ علينا عشان احنا قتلنا هداك. وينه وينه؟ برا. هذا انت اللي ماسك رشاش؟ ايوه. قرفصت. في شي مهم؟ لا. هون ما في. سليوة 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 ما في. في هون علبة. في هون مثل سماعات او جنزير او شيء اذا بدك اياه. سماعات او جنزير؟ نعم، اول درج. Okay. في T-block، في hard drive 2. لا T-block ما بدي. في هذا ال scav اللي تحت. نقتل واحد عشان ناخذ له شنطايته. هاي هون في سليوة احمد. وين انت؟ عندي هون. وين انت؟ وينك؟ هون. اخر السرير هذا هون قدامي اللي عليه الفرشة. هاي هي السليوة. هاي السليوة؟ طب وين بدي اخذها هاي انا؟ معك، حطها بين الاغراض. ما في مكان. وانت عشان تخلص المهمة لازم تشيلها. بدك عصير؟ لا معي. شربها. صوته هو بيشربها يابا يا عندي. في عندك حدا؟ لا. بدي اقتل واحد، بدي اخذ منه الشنطة يا اخي، ما عاد في مكان. طب خلينا نشوف هذا شو وضعه. هذا معاه شنطة. وين انت وين؟ طلعت لبرا؟ قتلته برا. كلب ضربني. قتلك؟ لا. وين وين انت وين؟ والله ضربني ضرب صح. هذا انت المتسطح هون؟ اه هو عنده هليكوبتر تحت. قتلني. اوف كيف قتلك؟ الو الو. سامعك شوي شوي قتلني. فارس offline. فارس مش على ال PlayStation، نايم. نايم هيك. هو من وقت ما الشباب بعثوا له على الواتساب فارس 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 ما بردش، عرفت انه هو مل يلعب Battlefield لحاله. شو ساوي هلا انا طيب؟ انت full الاغراض عندك ودير بالك ممكن نطخ عليك انت كمان كونك معي من نفس ال group. اخذت السليوة؟ لا هلا عم باخذ السليوة. ناخذ لك الهي تبعك اول. انسى انسى، اذا في اشي بلزمك خده. بس انه تاخده عشان انسى، انا هدول scav بسألش فيهم كثير. ذكرتني اتأكد من شغلة. AVS vest، AVS vest، ايش ال AVS vest؟ Kill 5 u 6. AVS. طيب شو اسوي الحين انا؟ اخذت الاغراض؟ معك شيء مهم؟ ما معك شيء صح؟ لا بس ال sniper والرشاش والاثنين مش مهمين كثير. ايش ال AVS vest؟ طيب وين بدي اروح هلا؟ وين ال extract points عندك؟ في واحدة منهم CP fence؟ Extract points, scav land, swear, the heating pipe, CP fence. CP fence. Okay. لما تطلع من الباب الرئيسي في عمارة على يسارك. اطلع من الباب الرئيسي. واحد من البابين الرئيسيين. شفت وين انت بتطلع على الهليكوبتر؟ ايه. البابين الرئيسيين هناك راح يكونوا تحت. البابين الرئيسيين تحت. باقي 9 دقايق. طب انا بدي اطلع، وين ال انزل من السلالم، ماشي؟ من السلالم اخر يعني الطابق الارضي راح يوجهك، راح تشوف الهليكوبتر وانت طالع. Okay طلعت على الهليكوبتر. تمام، خد يسار وخلي البناية اللي على يسارك خليها بايدك اليمين. في واحد عم يركض بس هذا يمكن اللي قتلك. Scav ولا PMC؟ ما هو او scav، لا راح مش عارفين. اذا scav عادي انساك منه. ايه ما صعب علي شيء. Okay خلص انساك منه. روح دغري. شفت عند البناية، صارت على يميني البناية. انت لما طلعت كان في بناية على يسارك، صارت على يمينك؟ ايه صارت هلا على يميني. لف. تمام، امشي من وراها، ضلك ماشي من وراها. من وراها؟ روح يعني خليها على يميني؟ خليها على يمينك وضلك ماشي من وراها. طيب. تمام، اركض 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 اركض، رح يجيك مكان محاوط بالسياج. زي بايبات هيك او خزانات محاوطة بالسياج. في باب خزانات 3 سياج. ايه تمام، محاوط بالسياج صح؟ لا ايه. خد يسارك، في رح تلاقي زي بايبين ممدودين للارض. لما تقطع الشارع في بايبين بس ايه فوق فوق الهي. تمام، نط من فوقيهم، مش من فوق فوق يعني، نط من وراهم. ماشي. هن لا هن فوق وكمل دغري، ممدودين من فوق وجايين نازلين تحت وممدودين كانهم رايحين من تحت الارض. ايه تمام، امشي من تحتهم، امشي من تحتهم. ماشي دغري، رح تضلك اركض، رح تواجه دغري في بوابة، في بوابة، خذ Server disconnected. مش وقته هذا ال server disconnected. الشارع هلا حدا بيقتلني. AVS armory اي واحد. احمل حتى لو عملت stream، انا المشكلة تبعت ال connection هاي. هلا بس خلص هاي بنشوف. طيب خلينا نشوف اسم المهمة. هيلرز سكاير. هو بعيد المكان ولا قريب؟ لا قريب. انت شفت البوابة اللي حكيت عنها؟ ايه. على يسارك في زي دبابة. ايوه. تمام؟ تمام. خلي الدبابة هاي على يمينك وكمل رايح باتجاه الجبال. تمام؟ وصلت؟ لسه عم يفوت loading loot. Loading. طيب انا ما يفوت. PS west and from the west part 1. تعال يا سيد وولفرين. Okay امشي. تمام. 5 دقايق الدبابة روح امشي. هيك خليها على يميني. في جبال بعد ما هيك على تعدي من عند بوز الدبابة. ايه بعد ما تعدي من بوز الدبابة خد هيك زاوية لليمين. Okay ورا الجبل هيك. عند في راح تلاقي زي حاجز. ايه في شجر هيك امشي ايه. لعند الزاوية. ايوه stay in extraction point. يا سلام يا سلام. بس في قدامي شيء، روح لوته. انسى. ما اخذنا شيء كثير. طيب ما هي هذا هي ال scav على الشغلات اللي بتهمك. Army part 3. انا ايش كنت فيها؟ Pharmacist task, escape from Tarkov pharmacist task هاي خلصتها. Escape from Tarkov Golden Swan خلصتها. Replacing Kia Sportage 2013 steering buttons خلصتها. Survived. طيب حط next. Yep. No kills. Next. Yep. ال loot اللي عندك حطه عندك بال inventory. اخذهم واحدة واحدة ولا الشنطة كاملة؟ خذ الشنطة كاملة إذا في فراغ للشنطة. لا خلينا ناخذهم هيك. ناخذ السلاح لأن سلاحتي أنا. أخذت ال sniper اللي كان معك عشان ما تزعل. عندي سنايبرات خير الله. وين هذا وولفرين؟ تيكل my pain لدى لا وولفرين. هي farming mechanic task. هي هاي تبعت الولاعة 3. طيب ايش تبعت الولاعة؟ احنا ايش اللي بدنا اياه؟ ايش قلنا اسم ال mission؟ Friend from West Part 1. Friend from West Part 1 Tarkov. وين وولفرين؟ وولفرين وولفرين. شايف الوحيد اللي عم بيعطيني الحل الصحيح، بطل يبين. Operator دروفسكي هذا بعرفه، هذا كنت اتابعه على الفيسبوك. Operator دروفسكي زمان ما شفته. انا عملت له اصلا unfollow اخر شيء لما صار زنخ. بيرانها. 4. شو هاد السليوة؟ طالع لي 400 من 400 بقلبها، شو هو؟ انسى 400 من 400 انه استخدامات. طب في $55 هدول، اخذهم ولا خليهم؟ لا خدهم، دولار هدول. صفيناها على الاخر، حط next. Next. 16 دقيقة أو PMC. طيب هو كيف بدنا نعطيها سليوة هاي؟ بتروح عندها على ال task تاني، راح تلاقيها انه you found one turn one، انه هو ضاوي لك كلمة turn. لما تعمل turn بتعدل لك واحدة من خمسة. هذا بدنا نعطيه ال shotgun تبعه يا زلمة، كنا لقينا له shotgun بس ما باقي له تنتين. ال level بطيء. level؟ لساتني level 3. انت مفكرها Battlefield هاي. كيف معطيها 4 vest؟ أنا عندي واحدة. ليش هيك بيخلوا 15 دقيقة؟ عن جد غلاظة هي. لأنه scav مش PMC. طيب.